يا الجزائر ان شاء الله تجيك تسونامي، مش كان فيضانات. ربي يهمل ولا يمهل يا خويا. وراكم، ها وراكم يا مغاربة. والله حزنت بعد قراءة هذه التعليقات. واش شمتانين شمتانين في الفيضانات اللي صايرة في الجزائر؟ نحكيو على موت، نحكيو على ضحايا، نحكيو على بلاد وقفت، نحكيو على الناس في البرد والماء دخل لها. شمتانين وراكم؟ لا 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 لا، ما تصورناش توصل هكا. قلت لكم هذه الكورة ما ربحنا منها والو غير العلاقات السياسية تدهورت. شوف، مهما صار بيناتكم ما يجيش تتشمت في المصايب يا خويا. وين اخلاق العرب؟ وين التعاون؟ وين حب الجار؟ تتشمت في المصائب. في كلمتين، كل التضامن مع الشعب الجزائري. نحن زاد الشعب التونسي قاعدين نعانوا من الفيضانات. على غالب البلدين البنية التحتية متاعهم ضعيفة، ما تحملتش الفيضانات. ان شاء الله تتعدى على خير وان شاء الله ربي يسترنا.